وكياكل عشان يدعي. ده كتير قوي يا خالتي، انا هقسمهم بيني وبين نوجة عشان سي ناصر. ناصر حار ونار في جتته، زمانه نايم متلقح لغايه دلوقتي. الهي ربنا يرزقه بشغلانه او قطر يلهفه ويخلصنا. عيب يا بت، ما تدعيش على جوزك كده، هو هيقع لوحده من البلكونه اللي متلقح فيها ليل ونهار دي. ربنا يريحنا منه.